أهلا بكم مشاهدينا الكرام ومرحبا بكم في هذه النشرة الإخبارية العاجلة، وهذه أبرز العناوين. تساقطات ثلجية مهمة وأمطار غزيرة بعدد من أقاليم المملكة. برلماني ينبه من مخاطر نقل قنينات الغاز عبر الشاحنات. قبل الخوض في هذه التفاصيل لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة لتتوصلوا بجديد الأخبار. إليكم التفاصيل. أهلا بكم من جديد. أفادت المديرية العامة للأرصاد الجوية في نشرة إنذارية جوية من مستوى يقظة برتقالي أن المملكة ستعرف اضطرابا جويا قويا ابتداء من مساء الجمعة 16 يناير 2026 وإلى غاية بداية الأسبوع المقبل، يتمثل في تساقطات ثلجية مهمة وأمطارا قوية أحيانا رعدية، إلى جانب موجة برد قاسية بعدد من الأقاليم. وحسب النشرة يرتقب تسجيل تساقطات ثلجية كثيفة ابتداء من 1400 متر، قد يتراوح سمكها ما بين 35 و 80 سنتيمترا بكل من أقاليم الحوز وأزلال وشيشاوة، وذلك من مساء الجمعة على الساعة 6 إلى غاية صباح يوم الاثنين. كما ستهم تساقطات ثلجية ابتداء من 1300 متر أقاليم ميدلت وبني ملال وورزازات تنغير إفران خنفرة صفرو بولمان الحسيمة شفشاون وقرسيف وتزاد وترودانت بسمك يتراوح بين 15 و 35 سنتيمترا خلال نفس الفترة. وستشمل الثلوج أيضا ابتداء من 1200 متر أقاليم دريوش وفيجيج والراشدية وتوريرت والحجب، حيث ينتظر تسجيل ما بين 10 و 15 سنتيمترا، إضافة إلى تساقطات ثلجية مماثلة ابتداء من 1500 متر بكل من تيزنيت وشتوكا أيتباها. وفيما يخص التساقطات المطرية، تتوقع المديرية العامة للأرصاد الجوية تسجيل أمطار قوية أو زخات رعدية تتراوح مقاييسها ما بين 20 و 40 ملم بعدد من الأقاليم، من بينها الرباط وسلا والدار البيضاء ومكناس وطنجة أصيلة والحسيمة وبني ملال وخنيفرة وأزلال، وذلك من مساء الجمعة إلى غاية مساء السبت. كما حذرت النشرة من موجة برد قوية ينتظر أن تتراوح درجتها ما بين -9 و -3 درجات مئوية، خاصة بإقليم تينغير والحوز وميدلت وبولمان وصفرو وقرسيف وتازا وورزازات وترودانت وشيشاوة وأزيلال وبني ملال وإفران وخنفرة، وذلك ما بين يوم الأحد 18 يناير ويوم الثلاثاء 20 يناير. ودعت المديرية العامة للأرصاد الجوية المواطنين إلى توخي الحيطة والحذر، خاصة بالمناطق المعنية بالتساقطات الثلجية الكثيفة والأمطار القوية، مع تفادي التنقل الغير الضروري والالتزام بتعليمات السلطات المحلية تفاديا لأي مخاطر محتملة قد تفرضها هذه الاضطرابات الجوية. وفي خبر آخر، نبه البرلماني عبد اللطيف الزعيم إلى مخاطر نقل قنينات الغاز عبر الشاحنات على الطرق وسلامة مستعملي الطريق، وذلك ضمن سؤال كتابي وجهه إلى وزير النقل واللوجستيك. وقال عضو فريق الأصالة والمعاصرة بمجلس النواب إن نقل قنينات الغاز عبر الشاحنات بالمغرب يعرف انتشارا واسعا نظرا لارتباط هذه المادة الحيوية بالاستهلاك اليومي للمواطنين، غير أن هذا النشاط يطرح في المقابل إشكالات حقيقية مرتبطة بسلامة النقل وحماية الأرواح والممتلكات، خاصة عند مروره عبر الطرق السيار والمحاور الطرقية الحيوية ذات الكثافة المرورية العالية. وأكد البرلماني أن الحادث الخطير الذي عرفته الطريق السيارة الرابطة بين الدار البيضاء وحد السوالم مؤخرا إثر انقلاب شاحنة محملة بقنينات الغاز وانفجار بعضها أعاد إلى الواجهة حجم المخاطر التي قد تنجم عن نقل مواد شديدة الاشتعال في ظروف
قد لا تحترم دائما معايير السلامة والوقاية المنصوص عليها في القوانين الجاري بها العمل. وأشار الزعيم إلى أنه ورغم عدم تسجيل خسائر بشرية جسيمة في هذا الحادث، إلى أن تداعياته كشفت عن تهديد حقيقي لسلامة مستعملي الطريق ولمنشآت طرقية، واستدعت إغلاق الطريق مؤقتا واستنفارا لمختلف المصالح المعنية. كما أن تكرار مثل هذه الحوادث يطرح تساؤلات مشروعة حول مدى احترام مهنيي نقل قنينات الغاز لشروط التحميل والتثبيت، وحول فعالية المراقبة التقنية للشاحنات المخصصة لهذا النوع من النقل، إضافة إلى مستوى تكوين السائقين في التعامل مع المواد الخطرة والتدخل في حالة الطوارئ. وتساءل النائب عن الإجراءات المعتمدة لمراقبة شاحنات نقل قنينات الغاز، خاصة تلك التي تستعمل الطرق السيار والمحاور ذات الكثافة المرورية العالية، وما مدى احترام مهني هذا القطاع لمعايير نقل المواد القابلة للاشتعال، سواء من حيث تجهيز الشاحنات أو طرق تثبيت القنينات. وهل تعتزم الوزارة تشديد المراقبة والزجر في حق المخالفين وتكثيف المراقبة التقنية الدورية لهذا النوع من الشاحنات، وعن التدابير المزمع اتخاذها لتعزيز تكوين سائقي شاحنات نقل قنينات الغاز في مجال السلامة الطرقية والتعامل مع المخاطر؟